بدت أخشى توغلك فيا، بدت أخشى استعمارا يتسلل خفيا. سلمت طوعا أسلحتي وسلم قلبي الهوية. بدت ملاذي والانتماء، بدت رجلي حديث النساء. ملكت روحي شغفا بك، فجرا يشتهي السماء قبلا عذرية. ارتد حضني واهتدى، ما أروع هذا الاحتلال حيث عيناك البندقية. أخترق مشاعرك وأقتني لحظات نشوة دون أن تصدني، وتمد يديك بلطف وتهدني تاج عشق مرصع. يعني أنك تحبني وإن لم تقلها، أتستحي؟ في الحب لا مكان للكبرياء، لكن الموروث ذلني. بيني وبينك تنهش الأعراف لحظات الوجود الجميلة، تحرف الانتماء لننحني طوعا للجهالة، لنفترق فراق الغرباء. كيف الهروب منهم؟ دلني. كيف لنا أن نعيش سعداء؟ صوت تعيس مر من هنا قال لنا الحب حرام، والعشق سهام كفر، والشوق للجبناء. لقد سئمت العيش بينهم، فلنرحل أرجوك. أما زلت هنا؟ أنا باق بين حاضري والذكريات، سأواجههم بقسوة الماضي اللعين. سأحرق الموروث بداخلي، سأطفئ خوفي الدفين. بحق السنين، بحق السنين التي حرمنا فيها اللقاء، سأنتصر عليهم لأستحقك، ليحلو البقاء. لأقول أحبك، لكي أرفع الجبين وأتوجك أميرتي، لأكتب فيك الغزل جهرا وأنافس الشعراء. Thank you.
شهيقي، ائتني به حيا، ألامس العطر الندية، لتهجر الوحشة روحي، نعانق الأنفاس سويا، ننسى عتابا مزقنا ونفتح كتابا نقيا. هيت لك فهلما إليا، نطرز الأيام قبلا شهيا، فلا مهرب مني إلا إليا. سأقف مكان شرطي المرور لزمن تهت فيه مني في زحام الوجوه، علي أجدك لأرسم على مرايا خطاك إشارة حمراء وابتسامة نصر غير بريئة، قبلة ممنوع العبور وتذكرة رجوع، فالطريق يا سيدي مسدود، آخره حضني وأوله تحده عيناي وشفاه الورود. اسمح لي، هاتي ذك أستسمحك، واعتذر، ما كان قصدي نجرحك، مو سهل علي فراقك لكني بعدت حتى أفهمك وأفهم اللي في قلبي وما أظلمك. أنت واضح تبدو لي، وأحيانا الغموض مستحكمك، تاه في فهمك فضولي وضعت بين عيونك وبسمتك،